الحمد لله وله الحمد كله، بارك الله في علمه وحياته. أصدقائنا في المدرسة، شكرا لكم على أنكم ساعدتموني على إقامة الجو الهادئ الذي ملأ احتفالنا نورا وزاده رونقا وبهاء. والآن يحضر لديكم طالب من الفرع الثالث بلال البهاري ويلقي خطبته حول الموضوع لا تغمينكم قوتكم عن الاتعاظ بالآيات البينات، فليتفضل وليسحر قلوب السامعين. أن يتفضل مشكورا. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وسيدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأزواجه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الحفل الكريم وحضرات الحكم والأساتذة الأجلة والإخوة الأحبة، إني أريد اليوم في هذه الحفلة الخطابية التنافسية الجائزية من اللغة العربية أن أخطب بين أيديكم حول الموضوع المهم لا تعمينكم قوتكم عن الاتعاظ بالآيات البينات. فالرجاء منكم أن خطبتي هذه تجد آذانا صاغية وقلوبا واعية. إخوتي الحضور، يتساءل القوم: هؤلاء المسلمون لماذا يكرهوننا؟ ونحن بدورنا نتساءل: لماذا يتساءل القوم هذا السؤال الذي قد يستطيع طفل صغير على الجواب عنه؟ فالجواب عن السؤال بديهي معروف: إن كراهيتنا نحن المسلمين للقوم شيء طبيعي معقول مكشوف معروف، لا غموض فيه ولا خفاء، ولا ينكره أي عرف أو قانون، ولا يعترض عليه أي عاقل ذو حس وضمير. هل سمعتم أيها العقلاء بأن المظلوم يحب الظالم ويدعو له بخير ويحمل له مشاعر إيجابية؟ هل سمعتم بأن صاحب الدار المحتلة يرحب بالمحتلين الجناد ويثني على احتلالهم؟ هل سمعتم بأن ورثة المقتول يحج حضرة القاتل تحية إجلال وإكرام ويستقبلونه بالورود والرياحين؟ كلا، ألف مرة كلا. وإذا كان الأمر كذلك فكيف يرجو هؤلاء الظالمون القاتلون المحتلون أن نحبهم ونكرمهم ونعاملهم معاملة إكرام وتقدير؟ إنهم يستعمرون بلداننا ويذبحون أبناء عقيدتنا ويمتصون ثرواتنا ويدبرون المؤامرات لتمس هويتنا وإبادة شعوبنا، ثم يقولون: لماذا نكرههم؟ إنهم يرملون نساءنا ويتمون أطفالنا وينتهكون حرمات بناتنا العفيفات ويدنسون أعراض أخواتنا الطاهرات، ثم يتعجبون ويقولون: لماذا نكرههم؟ إنهم يقصفون مساجدنا ويدنسونها ويتعاطون بداخلها الخبائث. إنهم يريدون تبضيع جسدنا الواحد ويبذلون جهودا متواصلة لتبديل قرآننا ونسق شريعتنا، ثم يقولون: لماذا نكرههم؟ فكيف نحبكم أيها المكروهون المبغضون وأنتم تضعون إخواننا رهن الحديد والنار؟ وكيف نعانقكم وأنتم لا تتورعون عن قتل نسائنا ولا عن ذبح أطفالنا؟ وكيف نصادقكم وأنتم تجوسون خلال ديارنا وتجعلون أعزة أهلها أذلة؟ فكيف تقدم لكم الطاعة والولاء وغاراتكم الجفية تدمر بلداننا تدميرا تدميرا وتدك مبانينا دكا دكا؟ أيها الإخوة المؤمنون،
إن هؤلاء السفاحين من وحوش الحضارة يريدون أن نكون أحط من البهائم قدرا وأقل من الحيوانات شعورا. إنهم يريدون أن نفقد أحقر ذرة من الغيرة والإباء والكرامة والشهامة. إنهم يريدون أن نتنازل حتى عن حق إبداء الكراهية للجاني. فهل من الممكن أن نترك ما نقدر عليه إذا كنا قد عجزنا عن المقاومة؟ فهل من الممكن أن لا نبدي الكراهية لهم إذا لم نستطع المقارعة؟ كلا، إن إيماننا يطالبنا بأن نقول كلمة حق عند سلطان جائر وإلا نكرهه على الأقل، وذلك أضعف الإيمان. فاعلموا أيها المعتدون على نفوسنا وحرماتنا أننا لن نزال نكرهكم حتى تمتنعوا عما يوجب الكراهية. أنتم تزرعون شوكا وقتادا وتحبون أن تقطفوا أزارا وثمارا. أنتم تتدخلون في أخص شؤوننا وتحبون أن نرفعكم على رؤوسنا. أنتم تطالبوننا بتغيير مناهجنا التابعة لقيمنا وتحبون أن نفرش في طريقكم العيون والزهور. أنتم تسلطون على رقابنا ألد أعدائنا وتعطون لهم الضوء الأخضر ليعثوا في الأرض فسادا وظلما، ثم تحبون أن نقول لكم مرحبا مرحبا أهلا وسهلا. إن هذا لا يكون. فاعلموا يا أدعياء الحضارة وحقوق الإنسان إننا لن نزال كارهين مبغضين براء منكم ومما تعلمون ما لم تمتنعوا عما يوجب نفورنا منكم، ما لم تمتنعوا عن السياسات العدوانية تجاهنا. فعليكم أن تعودوا من حيث أتيتم، تتركون عزمة أمورنا بأيدينا نديرها كيفما نشاء وفق مصالحنا وقيمنا، فنحن أصحاب البيت أدرى بشؤوننا وقيمنا ومصالحنا. واعلموا أن سلطانكم الأسطوري هذا لا يدوم، وقوتكم المخيفة لا تبقى إلى الأبد. فكم من دول عاتية طغت وبغت ثم محيت من الوجود، وكم من أمم طاغية سادت وبادت وأصبحت أسطورة من أساطير الماضي. فلا تغرنكم قوتكم وسلطانكم هذا، ولا تبطرنكم فتوحاتكم التقنية المتطفرة هذه، ولا تعمينكم قوتكم عن الاتعاظ بالآيات البينات. فافيقوا من سكركم وكفوا أيديكم عن ظلمكم وعودوا إلى رشدكم واستقيموا على الجادة المستقيمة قبل أن تغرقوا في خضم الكراهية الهائج المائج من جميع شعوب العالم، أو قبل أن يأتيكم عذاب الله من حيث لا تشعرون لأنه بالمرصاد وهو على كل شيء قدير. أكتفي بهذه الكلمات.